قطرة مطر حطيتني بنية غيم، قطرة مطر حطيتني بنية غيم، وموادعك صفنة جرف بس عطشان. خضر هواك بريتي غربة عاقول، جاس الظلمة وما جاس شوقك نسيان. اي كلش يعني اريدها قريبة تكون. قطرة مطر حطيتني بنية غيم، وموادعك صفنة جرف بس عطشان. خضر هواك بريتي غربة عاقول، جاس الظلمة وما جاس شوقك نسيان. تبرالي ويا المستحش ما تانيك، واستغفرك عتبة ضوع للبيبان. شايلني جفك بس طحت ذاري بقاع، ما اعرف وجهي بياحك من التربان. تلقاني ديرة وغربتي بقد ما القاك، عندك هويتي وبيك احس جرح انسان. واكبر نهر واصغر شفايف بالطيف، تقطر حكي وكاتلها صوت الحرمان. ردني على روحي الناس ديرتهم خوف، ارد القى ظلك وين ما طولك كان. ما مشوا لا ولا وجوه توصيك، ما ميزت صفنتهم من الحيطان. الله. اللي يقرا السهم يطفع لحضن النشاب، والما يلوح السمة تنكر القيعان. لوليت لك وحشة جرح لابس ليل. الله الله. لوليت لك وحشة جرح لابس ليل، فات الصبح وعلى السوالف سهران. غنيلي درب ولايتك وين يصير، أرد القى جدمي بيام عاتب فحطان. تقدر تجيني شمانعك غير تقول، أرد القى غيمة لعذرك من الدخان. شاتلني مدري بيا جزيرة من الشوق، ولروجهم خليت عشقك نيشان. مو تدري بيا تهجد بتالي الحيل، وحطت نجومك يم قمرنا التعبان. تدري السواجي اللي كانني ضحكا بيك، لما فرحن من فصل هجرك حان. وهذا الخريف اللي كنت ما اعرفه شلون، باقي الورد من شاف جيتك بستان. يلا يا مبدع يا ابن سباهي، العائلة هاي الشعرية ما شاء الله عليهم. على فكرة ببالي سؤال قبل القصيدة، منو اشعر واحد ببيت سباهي؟ ليش يعني تلحون على هذا السؤال؟ الاسئلة المزعجة. بصراحة يعني بس لابد منها ترى. لا.